اسمحوا لي قلت اني تنشرب شويه ديال العصير في صحتكم. ديما ولدي تيبغي ياكل المهم تيبغي ياكل حتى انا خصني ناكل شويه باش نبقى الدم تيجري في العروق ديالي. بغيت نهضر معكم على الرويوم ديال برغواطة. ولا بغيتو نديرو واحد اللقاء جميل باش نعيشو شويه. كاينه واحد المدينه صغيره في الجنوب ديال اسبانيا سميتها برباطي. برباطي ماشي مدينه بحال قلتي جماعه حضاريه ولا يعني ما عرفتش بالضبط شحال فيها من لي زابيتو. برباطي واحد الوقيته ولاو تيلقاو كاع الدراري اللي عندهم بين كاع لي زادوليسون كاملين عندهم دي سكوتر. الناس اللي كبر منهم شي شويه عندهم دي طوموبيلات كات كات. هذا بتيت فيل في لو سود ديال اسبانيا دايره بها سيدي ما كاينش شي اندستري كداش ولا لي جون سورتو العائلات ما عندهمش بزاف ديال الفلوس باش ولادهم يبقاو لابسين السبرديلات. لقاو بانه كاين واحد العلاقه بين لا دروغ ودوك الدراري. دوك كانوا دوك تيترافيكيو تيرميو الكيلويات ديال لا دروغ في البحر وتيوصلهم حتى لابلاص د برباطي. دوك الدراري تيشدوهم تيركبوهم في السكوتر تيمشيو تيحطوهم بحال داك تيديروا بحال داك الحمام اللي فواياجور دوك لان كانوا تيديروا دوك لو ترافيك تيديوه من لابلاج تيهزو من لابلاج السكوتر تيحطو في السكوتر تيطلع طان تيخلصوا. دوك دايره الحركه. سي تريست نستعملوا سي تريست القضيه كامله ديال لا دروغ كامله حقيقه. وسي تريست الناس لي زادولت يخدموا الدراري ولا يخدموا لي جون فهاد العمليات هذا. برباطي علاش هضرت لكم على برباطي؟ هاد واحد السيد ما زاد في برباطي. هو اللي الاولاني اللي فكر واللي مشى ودار لا ديناستي ديال برغواطة. داير برغواطي تيقولوا سمحوا لي تيقولوا بانه بحال قلتي ديريفاسيون ديال برباطي. هاد السيد هذا تيظهر ليا سميتو صلاح ولا صلاح تيظهر ليا جا و الى فوندي سميتو لا ديناستي ديال برغواطة لو رويوم ديال برغواطة في تمسنات إلا ما خفت نكذب تمسنات جات بين قنيطرة و أشبي. هذا سي تيقولوا بزاف ديال الناس تيقولوا بانه يهودي في 744 جا وإلا كراي هذاك الرويوم. تسمحوا لي واحد شي شويه نمشي نشوف ولاو حدايا شنو بغا ونعاود نكمل لكم. اوكي كان شويه ما عجبوش الحال الجلسه اللي كان جالس ما عجبوش. دونك هذا اللي قلت لكم الى كريي الرويوم ديال برغواطة. كاين اللي تيقول بانه سيتان جويف اللي قال لهم انا رسول سميتو صلاح المؤمنين ولا ما عرفتش سماه.
دونك سي اون بحال هكا ان رويوم بربر سيدير بربر امازيغ جويف واللي مشى من 744 حتى ل 1100 وشي حاجه 1100 وشي حاجه وكانوا كاع لي ديناستي اللي دازوا في المغرب تعرفوا بان المغرب ما كانش وحده ما كانش سميتو كانوا ديناستي هنا ديناستي لهيه كلهم كانوا باغيين يساليو مع هذا الرويوم هذا داير سالاو معاه بواحد الطريقه انكرويابل لانه ما كاينش بزاف ديال اش يقولوا له ما كاينش بزاف ديال لي ريكوي هيستوريك على الرويوم ديال برغواطه داير انا غادي نخلي لكم في هنا في فين تنكتب لانفورماسيون على الفيديو غنخلي لكم واحد لا باج ويب تهضر على الرويوم دو برغواطه او تيتر يعني هيستوريك و سميتو انفورماتيف بالفرنساويه مكتوب ولكن كاين ناس اخرين اللي تيقولوا بانه هي هذا الرويوم هذا ستار رويوم بربر شلح امازيغ اللي حاولوا يعني يديروا بربرة الاسلام يعني بربريزاسيون ديال الاسلام بون داروا دي دوكترين ديالهم وداروا حتى الكتاب ديالهم سدير كتاب ديال لي دوكترين بحال قلتو لي ليفر فير ولا لو ليفر روج ولا الدوكترين ديالهم و بين الحوايج تيظهر ليا في هذاك لو سيت اللي نخلي لكم تيهضروا على هذه القضيه هذه تيقولوا بانه كانوا ما تياكلوش البيض الحوت تيخصهم يذبحوه تياكلوش الراس ديال لي زانيمو وسميتو ونجاتني هاد الرويوم هذا جاني غريب ما كايناش نهائيا بحال قلتو حتى شي نوسيون عليه ما عرفتش واش انا على وديت كان هو الرويوم بربر وسميتو وتظهر ليا كاع دوك لي ديناستي عرب اورينتاليزي هذا بغاو يمحيو كاع الاثار على هذاك الرويوم مي سي كيك شوز دو انتريسون في الحقيقه ما كرهتش انا الا كان شي واحد فيكم تيعرف شي حاجه ولا عنده دي زانفورماسيون على الرويوم ديال برغواطه والبرغواطيين يعاوني ويكتب لي كومون هذا التاريخ ديال بلادنا التاريخ ديال المغرب ومن اجمل الاشياء اللي الواحد يقدر يعني يحييها في بلادو وحتى في لا كولتور ديالو هو لو باسي ودوك الناس اللي دازو من قبل على بالكم بان برغواطه سالات لو رويوم دو برغواطه سدير تمحى وتهزم في 1100 وشي حاجه دونك بيناتنا وبين ديك الوقيته شحال 900 سنه الا جينا نشوفو هي بزاف ديال السياكل كاين الناس اللي تلقاو دي كولتور سدير مشيتو غير سميتو البيرو تشوفوا ماتشو بيتشو ce sont des recueils historiques incroyables وديال millénaires وحنايا بيناتنا وبين برغواطه كاين تقريبا واحد 9 ولا 10 ديال لي سياكل اللي ما تنعرفوش بزاف ما كرهتش انا يمكن انني تنهضر غير هكاك تنقول هذه القضيه يمكن في المغرب راه في ليدوكاسيون سميتو بريمير ولا في جامعه ديال التاريخ فاكولتي ديال التاريخ سمحوا لي يمكن في كليه التاريخ يمكن راه تيهضروا على برغواطه الا كان شي واحد فيكم الدراري اللي تيقراو في كليه التاريخ ولا تيقريو في كليه التاريخ في المغرب الا كان تيعرف شي حاجه ولا سميتو عافاك لما ورينا شي حاجه
بون نخليكم دابا، انا هضرنا على برغواطه. يمكن المره الجايه نهضروا على دوك لو رويوم اللي هضرنا عليه ديال ناكور الرويوم ناكور. شكرا بزاف لكم. غادي نخليكم نكمل الماكله والشراب ديالي. شكرا.